يابا ايش بدتي؟ ها؟ عوف الحية. يابا ايش بدتي؟ دقيقة، زواج مجاني، زواج مجاني. اكو حلقات حتنزل، محتاجين بعد 9. زواج مجاني يعني غرفة نوم وسبلت وذهب وفرشة، انت عليك بس تلبس القاط. تعالوا ويانا يا اخوي ابو العباس، تعالوا. انت رجع الحية هناك، انت روح رجع الحية. يلا تعالوا ويانا. زين ابو علي، انا هسه اريد اتزوج، بس اريد مرتي ما تدري شلون. اقول لك ما كل مرة ما تدري. كاميرات يعني. عندن مجسات وهن ازيد من الاستخبارات، يعني يدري من صغيرة ومن كبيرة. هاي اذا تتزوج مرة لا غير الا اللهم مو طشطشه، اخبارك تصير عنا يا سات وعلى غيره وغيره. انتم تعرفون الشغلة الزينة، سالم دعبول اول واحد ينزلها. اليوم يمنا حبيبنا وغالينا ابو علي خضير ابو العباس، عنده برنامج يخبط. سولف لنا على البرنامج. والله هو طبعا هذا يفوتكم. هو البرنامج بعد له حوالي 11 حلقة حقيقة. اسم البرنامج زواجكم علينا. بقناه عراق الحدث. يعني المرأة عليك والباقي علينا، يعني علينا غرفة الاخشاب، اسمع يابا، الفرش، اسمع يابا، السبلت، والذهب. انت بس قرر وتعال، تعالنا على ارقام الواتساب اللي مال القناة، قناة عراق الحدث او يابا اني وسيط. أنت وكيل. انا وسيط. ادخل لنا خاص حتى نحاولك على البرنامج، وان شاء الله الجماعة ما يقصرون وياك. انا لو مو شيء ملموس وبي خير ما انزله، بس طبعا لازم يطلعون الطرفين، مو؟ الطرفين، اهل الزوج والعريس، واهل العروس والعروس. زين العروسة قالت لك انا ما اريد اطلع، بس الزوج يطلع. منو؟ يطبها الف خير. عيني ننتظركم وان شاء الله موفقين.